بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا لطيف يا خبير لا إله إلا الله العزيز الغفار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حنان يا منان لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا نبيل يا دليل لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا مقيل يا منيل لا إله إلا الله العزيز الغفار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا مجيب يا رقيب لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا محمود يا معبود لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا مؤمن يا مهيمن لا إله إلا الله العزيز الغفار. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد. المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه
سبحانه وتعالى عما يشركون. يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم يا فارج الهم ومنفس الغم ومذهب الأحزان ومجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت رجائي ورحمن كل شيء، فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك، وتقضي بها عني الدين كله. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا لطيف يا خبير لا إله إلا الله العزيز الغفار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا حنان يا منان لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا نبيل يا دليل لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا مقيل يا منيل لا إله إلا الله العزيز الغفار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا وكيل يا كفيل لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا مجيب يا رقيب لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا محمود يا معبود لا إله إلا الله العزيز الغفار، يا مؤمن يا مهيمن لا إله إلا الله العزيز الغفار. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما،
تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بالله من أسد وأسود ومن الحية والعقرب ومن شر ساكن البلد ومن والد وما ولد. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم يا فارج الهم ومنفس الغم ومذهب الأحزان ومجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت رجائي ورحمن كل شيء، فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك، وتقضي بها عني الدين كله.